They can get violent, lashing out at themselves or at strangers. هل ممكن فعلا يتحول الإنسان إلى زومبي؟ يعني يكون كائن ميت المشاعر وفاقد الذاكرة والسيطرة على إرادته، لكنه بيتحرك وبيمشي ويبان إنه عايش. ممكن نكون شفنا ده في الأفلام، لكن اللي ممكن ما تكونش عارفه إنه فعلا موجود في الحقيقة، وإن فكرة أفلام الزومبي متاخدة من حالات حقيقية ومسجلة وموثقة. تابع الفيديو ده للآخر عشان إنك تكون زومبي فكرة مش بعيدة. أهلا بيك في أول حلقة من حلقات حقائق مرعبة. أنا رامي إبراهيم من قناة المحلل. الزومبي أو الإنسان المتحول إلى زومبي فكرة عرفناها من أفلام رعب شهيرة زي Resident Evil, Dawn of the Dead وأفلام أخرى كتيرة. والرعب الحقيقي إنك تصحى من النوم تلاقي نفسك متحوط ببشر متحولين، عيونهم زيغة، بشرتهم ملزقة وبيتطوحوا، وكل هدفهم هو افتراسك بدون أدنى تفكير. والبشر دول ممكن يكون من ضمنهم أقرب الناس ليك. بصراحة صناع الأفلام دي صنعوها بفكرة منطقية جدا، إن السبب في تحول البشر إلى زومبي مش مس شيطاني ولا فضائيين تلبسوا أجساد البشر، بل هو فيروس بيهاجم الإنسان وبيسيطر عليه لحد ما بيموت، وبعدها بيسيطر على مخه، أو بيسيطر على الإنسان وهو حي وبعدها بيسيطر على مخه، بحيث إن الإنسان ده بيفقد الذاكرة والإرادة، وبتبقى الحاجة الوحيدة اللي بتحركه هو فطرة الجوع، وجوعه مش بيكون لأي أكل بل بيكون للحم البشري. ممكن نقول أفلام وصعب تحصل في الحقيقة، إلا إن في حالات تم توثيقها فعلا. بشر عندهم أعراض اللي متحولين لزومبي، زي الحركة الغير طبيعية أو الثبات الكامل، عدم الإرادة، فقدان الإدراك وفقدان الذاكرة. قبل ما أقولك عن الحالات دي والقابلية للبشر إنهم يتحولوا لزومبي، هستأذنك تعمل اشتراك في القناة لو مش مشترك، وفعل الجرس على أول، وكمان دوس على زر لايك أو إعجاب عشان تساعد الفيديو على الانتشار. الأعراض اللي عند الزومبي ممكن تصيب الإنسان بسبب حالات نفسية أو فسيولوجية، زي مثلا المصابين بمرض الفصام الجمودي أو كاتاتونيك سكيزوفرينيا. المرض ده بيكون اضطراب عقلي، والسبب المعروف حاليا هو اختلال في توازن بعض النواقل العصبية في الدماغ. والمصاب بالمرض ده بيكون أشبه بالزومبي في بعض الأعراض، يعني مثلا حركة المصاب بالمرض ده بتكون حركة مش طبيعية وكأنه متخشب أو أشبه بإنسان آلي روبوت. وأحيانا المريض بيثبت على وضعية معينة مش بيغيرها وكأنه تمثال لمدة ساعات متواصلة أو ممكن توصل لأيام. والأكثر كمان إن المريض ممكن يكون غير قادر على الكلام، ده غير أعراض تانية أبرزها عدم الاستجابة مع المؤثرات الخارجية نهائياً، وهلوسة سماعية وبصرية، يعني الإنسان يشوف ويسمع حاجات مش موجودة، فقدان التركيز والنسيان وصعوبة التواصل مع الآخرين. المرض ده بيتم علاجه من خلال جلسات الصدمات الكهربائية والتحفيز المغناطيسي وأدوية خاصة به معينة. المرض الثاني هو متلازمة كوتارد أو كوتارد سيندرومز. سنة 2008 استلمت خدمة الطوارئ في الولايات المتحدة أو 911 مكالمة من أسرة إن أحد أفرادها ست عندها 53 سنة عندها أعراض غريبة جدا. الست دي معتقدة إنها ميتة وريحتها زي اللحم المتعفن أو المتحلل، وبتطلب إنها تروح المشرحة عشان تكون مع الأموات زيها. وتم تشخيصها إنها مصابة بمتلازمة كوتارد. من أعراضها إن الشخص بيعتقد إنه فعلا ميت وإن جسده ده ملوش لازمة، وده بسبب إن المصاب بيسمع أصوات بتتردد باستمرار إنه ميت أو بيحتضر. وفي بعض المصابين بيمنعوا الأكل لاعتقادهم إنهم أموات ومش محتاجين حاجة للطعام، وبيوصل الأمر إنهم بيحاولوا يأذوا نفسهم. الأسباب للمتلازمة دي غير واضحة، لكن هي بتحصل كتطور لأمراض خاصة بالمخ زي الصرع أو الشقيقة اللي هي الصداع النصفي، ومرض اسمه اعتلال الدماغ، والشلل الرعاش أو الأمراض اللي بتسبب نزيف في المخ. متلازمة كوتارد ممكن تصيب أي عمر، خاصة الناس اللي عندها تاريخ مع الأمراض النفسية زي الاكتئاب والقلق اللي هو anxiety أو انفصام الشخصية
أو سكيزوفرينيا. علاج المتلازمة دي بتكون من خلال جلسات العلاج السلوكي أو العلاج المعرفي النفسي وأدوية مضادات الاكتئاب والقلق، وبعض الحالات بتحتاج جلسات صدمات كهربائية. أما لو في حالة إنك عايز تتحول لزومبي فعليا زي بالظبط اللي في الأفلام، تقدر تتحول من خلال مخدر اسمه فلاكا. ما بين سنة 2014 و 2015 انتشرت في الولايات المتحدة مخدرات بتسبب حالة من الهيجان والأعراض اللي بتكون عند الزومبي، اللي من ضمنها الهجوم على البشر ومحاولة أكلهم أو افتراسهم. والمخدر ده أطلق عليه مخدر الزومبي. اللي بيتعاطى المخدر ده بيبدأ يعمل أفعال غريبة وبتصيبه حالة غضب وهيجان وصراخ، لأنه بيصيبه وهم إنه خارق أو أصبح عنده قوة خارقة. يعني مثلا في الولايات المتحدة في إحدى الولايات تم البلاغ عن شخص بيجري في الشارع عريان بدون ملابس وكان بيصرخ في حالة هيجان. الأغرب بقى إنه حاول يمارس الجنس مع شجرة، ولما الشرطة حاولت تسيطر عليه قاومهم بدون أدنى أو خوف من المخاطر اللي ممكن تحصل له. وفي حالة تانية حصلت في ولاية فلوريدا، شاب عنده 19 سنة اعتدى على زوجين وطعنهم بسكين وبدأ ياكل وش الزوج، والفحص أثبت إنه متعاطى مخدرات فلاكا. المخدر ده له تأثير مرعب على اللي بيتعاطى، بيرفع حرارة الجسم ل40 وبيسبب زيادة النشوة والتركيز والتحفيز، أو حالة اسمها الهذيان المهيج، وهي حالة بتخلي المصاب بيها عنده فرط تنبيه وهلاوس، وبيصاب بأعراض البارانويا، يعني بيكون عنده شك غير مبرر وارتياف في كل المحيطين بيه. وده السبب إنه بيكون عدواني وممكن يأذي نفسه ويأذي اللي حواليه. المخدر ده ممكن يوصل متعاطيه للنوبة القلبية أو السكتات الدماغية، الموت. كل الأمثلة دي تبين إن كل اللي بنشوفه في الأفلام بتاعت الزومبي سهل جدا إنه يكون حقيقة. بكل بساطة ممكن فيروس يسبب خلل في كيمياء المخ تخلي الإنسان في حالة خارجة عن السيطرة، بل وتتقلب عنده المفاهيم ومعاني الأشياء، وكل الاعتقادات والقيم تتمحي في ثانية، وتبقى فطرة الحاجة زي الجوع أو العطش تبقى هي المسيطرة، لدرجة إن يسلك سلوك كل البعد عن الإنسانية أو إنه يكون آدمي. عشان كده اللي بيفصل بين إنك تكون إنسان أو وحش هو شوية هرمونات وكيمياء في مخك. بلاش تلعب في كيمياء مخك، حاول تخلي بالك منها وتعالجها لو في حالة إنك اكتشفت أقل خلل فيها. الاكتئاب، فرط الحركة، القلق، بايبولر أو اضطراب ثنائي القطب وغيره من المسميات بتكون دليل على خلل في كيمياء المخ، والخلل ده لازم تلحق تعالجه النهاردة قبل بكرة، لأنه هيتطور وهياخدك في متاهات تانية. الخلل ده مش معناه إنك مجنون، بل معناه إنك عايش فاكر نفسك طبيعي وإن كل الناس بتعاني زيك. لكن الحقيقة إنك لو ظبطت كيمياء مخك هتدرك إنك فات من عمرك كتير وإنت فعلا ما كنتش عايش. من فضلك ما تنساش تشترك في القناة وفعل الجرس على أول، واضغط على زر الإعجاب أو لايك عشان تدعم نشر الفيديو، وانشر الفيديو ده على الفيسبوك والسوشيال ميديا عشان غيرك يستفيد. أشوفكم على خير إن شاء الله، وسلام عليكم.